امتى الزواج؟ مشان جهز النقوط يعني. الزواج ما في، ما رح يصير. وليش ما رح يصير؟ لأنه أنا زلمة مو خارج زواج. مزبوط. يعني انتو هلأ أكيد انفصلتوا؟ انفصلنا. خليني أمشي أنا. شو هاد؟ أيدان؟ بعرف أيدان، بس شو هي الصورة؟ شو اللي عم يضحكك؟ لا تواخذني، بس أعصابي توترت، تطلع البنت عيونها علينا. استغفر الله، شو هاد هلا؟ ايه بس انت ليش معصب؟ مو على اساس انفصلتوا دهان؟ انفصلنا، بس شو هاد هلا؟ ما علينا.